تفرج في الماتش. تفرج تفرج دابا، شوف دابا شوف. السلام عليكم، وكي دايرين الاخوان؟ وعليكم السلام ورحمة بخير. الله. كلشي مزيان؟ بخير أخويا. الامور الله هانيه؟ يحفظك، الله الصحة يكبر. بخير. واقيلا كتفرجوا في الماتش؟ يا خويا كنتفرجوا في الماتش. واش يدير الانسان؟ ياك الامور هانيه؟ والله الحمد لله. كلشي مزيان؟ والله الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. اودي اش غادي نقول لكم، صعب بعدا عندكم الخاطر ديال الفراجه لا؟ ودي ما عندنا ما ندير. ودي لا لا. متلفين وصافي، غا صابرين. واسمعوا اخوتي، الصراحة جيتكم بواحد القضية بغيت نقولها لكم، واحد القضية اللي هي يعني راه لعبه لنا على الدماغ كاملين. وبالخصوص كنوجه التحية لخوتي المشاهدين. اليوم جيتكم في واحد الوقيته اللي خاصنا نوقفوا فيها ونديروا يد في يد، ما بغيناش الفتنة لبلادنا. بصح حنا مع وطننا ومع ملكنا الحبيب الله يشافيه، حنا بغينا التغيير، بغينا التعليم لولادنا، وبغينا الصحة لوالدينا، بغينا نحاربوا هاد البطالة. عندك الحق. بغينا نحاربوا هاد البطالة ونبنيو مستقبلنا. انا راه من الجيل ديال 2000 وما قديتش نكون اسره بسبب البطالة والتهميش اللي في مدينتي اللي هي الخميسات، لا صحة لا فليسات ولا سبيطارات، اللي ولاو عامرين بالسيكوريتيات في بلاصة الممرضات. والله الا زعما راه حنا في هاد البلاد هادي لا اله الا الله، وبالخصوص هاد المدينة هادي الله ياخذ فيهم الحق. الله جزاك الله خير.